السلام عليكم خوتي المغاربه، بخيرين هانين اموركم مزيان. هذا نداء عاجل لكل اب عنده طفل صغير او عنده مجموعه من الاطفال، وهذا النداء موجه لك انت كأب او موجه لك انت كشخص مثقف وعندك واحد الدرجه من الوعي. تابع معي حتى الاخر. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم جبت لكم فكرة مشروع واعر اللي غيحمي وليداتنا من المخاطر ديال الهاتف. وراه كل واحد فينا في البيت عنده هاتف ولا طابلات ولا بيسي، وهذا الشيء اللي كيخلي الوليدات ديالنا انهم كيمشيو يستعملوهم لينا، وبعد ما كيستعملوهم كيدخلوا مثلا على قناة اليوتيوب على سبيل المثال. وهنا ما كنضمنوش وليداتنا فاش كيتفرجوا، واش كيتفرجوا في حاجة ايجابية ولا سلبية. وما تنساوش ان كاينه واحد الحرب داروس على القيم. هاد الحرب على القيم هما اللي كيهاجمونا بها الغرب حاليا، وتحاولوا ينشروا في صفوف وليداتنا المثليه الجنسيه او ما يعبر عنه بالشذوذ الجنسي. وراه ربما سبق لكم الشو مؤخرا واحد الفيديو خطير اللي كانت انتشر في الدوله الالمانيه ديال واحد الاطفال اللي هما مسلمين بعد ما مشاو المدرسه وتخبروهم ان الشذوذ الجنسي راه شيء عادي، الا ان هاد الاطفال غادي يعترضوا على المدرسه ديالهم. من بعد ما انهم اعترضوا المدرسه ديالهم اتصلت بالشرطه، وهاد الشرطه مشاو الوالدين ديال هاد الاطفال هادو لانهم هما اللي رباوهم على ان الشذوذ الجنسي هاد الشيء راه مخالف للقيم الاسلاميه ديالنا. من هنا شنو غادي نفهموا؟ ان راه كاين واحد الحرب اللي هي خطيره على القيم، وهاد الشيء اللي تيعيشوه الاطفال في اوروبا راه ممكن يعيشوه الاطفال ديالنا كذلك في المغرب. والدليل على ذلك ان العالم حاليا مع العولمه راه ولا كشي قريه صغيره واي حاجه ممكن توصل لينا. ولهذا ندائي اليوم الى اصحاب العقول الراقيه باش اننا نخلقوا واحد المشروع اللي هو عظيم ان شاء الله، وغيكون صدقه جاريه باذن الله عليك وعلى اهلك وعلى عيالك ان شاء الله الى قيام الساعه. شنو هي الفكره ديال هذا المشروع استاذ؟ هذا اللي غادي نهضر لك عليه دابا. الفكره ديال هذا المشروع هذا هو اننا بغينا نصيبوا واحد بلاتفورم بصبغه اسلاميه. كيفاش استاذ هذه القضيه هذه؟ بغينا نديروا منصه شبيهه باليوتيوب، غير هي كتحترم الخصوصيه الاسلاميه. اذا هذا البلاتفورم اللي بغينا نصيبوها تكون ذات صبغه اسلاميه وتكون مخصصه بشكل كبير للاطفال ديالنا. هنا متفقين، بمعنى ملي غتعطي التليفون او الجهاز الالكتروني للولد ديالك ما بقيتيش غتخاف عليه بالمره، لان المحتوى اللي غيكون في هذا البلاتفورم غيكون محتوى هادف، فيه ترفيه، فيه العاب، فيه اخبار، فيه كل ما يتعلق تقريبا بالاطفال، وفيه اشياء اخرى تتعلق ايضا بالكبار مع احترام الصبغه الاسلاميه. الا درنا هذه القضيه ونجحنا في انجاح هذا المشروع هذا، فراه غيكونوا وليدات ديال المغاربه وليدات ديال العالم الاسلامي ان شاء الله في امان. وكيف ما كتعرفوا ان كل امه ما كتعتنيش بالاطفال ديالها فراه المصير ديالها هو الهلاك والفساد فيما بعد. ولهذا الا اهتمينا بالناشئه ديالنا وخلقنا لهم هذا البلاتفورم اللي غتكون كالضاهي لي بلاتفورم اللي كاينين حاليا، فراه هنا غنكونوا خلقنا شي حاجه زوينه في العالم الاسلامي. وعلاش كنقول لكم ضروري من هذا البلاتفورم؟ لان الاطفال ديالنا صعيب دابا تقول ليه حي التليفون ولا حي الطابلات ولا حي البيسي، لان هذا الشيء هذا راه ولا في العصر ديالهم. والسؤال اللي غيقدر يكون مطروح دابا هو باش غنقدر انا نفيدك ولا باش غنقدر انا نفيدكم مثلا؟ ها الفكره كاينه، كيفاش غادي نطبقوها؟ هنا نقدر نقول لك انني انا كنطالب وزاره الثقافه باش ان دير معنا يد في يد باش ننجحوا هذا المشروع ان شاء الله. وانا راه هنا الاشاره، انا نقدم المساعدات اللي قدرش عليها ان شاء الله. انا غنعطي ما تيسر ان شاء الله واحد القسط مالي، وانت غتعطي واحد القسط مالي، والاخر يعطي قسط مالي، والجمعيات والمجتمع المدني كامل ان شاء الله يساهم في هذه البلاتفورم هذه، وراه نقدروا نخلقوها. وراه عندنا طاقات شابه اللي بامكانهم ينشئوا لنا هذه البلاتفورم هذه وتولي كتضاهي لي بلاتفورم العالميه اللي كاينه. درنا واحد المساهمات، نصيبوا واحد الصندوق مثلا ونديروا فيه مساهمات، وانا اول المساهمين، ويكون هذا الصندوق هذا مكلفه به الدوله المغربيه، وتكون ايادي امينه هي اللي مكلفه به. ملي كنقول الدوله المغربيه يعني يكون هذا الشيء تحت اشراف الجهات المعنيه، لان يمكن تجمع واحد الاموال اللي هي طائله وانت ما عندك لا جمعيه، ما عندك حتى شي وثيقه، ما عندك حتى شي صبغه قانونيه. ولهذا حنا غنديروا الصبغه القانونيه وغنشوفوا نراسلوا مثلا وزاره الثقافه على انها تخلق لنا هذه المنصه هذه اللي غيضيع الصيد ديالها في العالم.
وما تنساش ان هاد البلاتفورم اللي غنخلقوها راه غتخلق فرص شغل للالاف من المغاربه. بمعنى الا عطيت انا 100 درهم وانت 100 درهم والاخر 100 درهم والاخر 100 درهم، واستطعنا ان نجمعوا هاد الاموال وحدثنا هاد البلاتفورم اللي غتعود على الناشئه ديالنا اللي هما الاطفال ديالنا او اولاد خوجك، اولاد عمك الصغار، اولاد دربكم الصغار وكذا، غتعود عليهم بالنفع. راه ما غتبقاش تبان لك هذيك 100 درهم، يعني خليتيها في سبيل الله وغتبقى لك ان شاء الله صدقه جاريه، وغتكون خلقتي الاف ديال فرص الشغل. علاش قلت لك الاف ديال فرص الشغل؟ لان شكون اللي غيصايب لينا هذا البلاتفورم والناس اللي غيخدموا في هذا البلاتفورم اللي غيقابلوها يكون داك السيبور ديالها. وزيد على هذا الشيء هذا الناس اللي غيكونوا صناع المحتوى لوليداتكم راه تما غيتجازاو على هذا المجهود هذا. كيفاش غيتجازاو؟ يعني البلاتفورم ماشي حتى حنا غنبقاو نعطيو كل مره نخلصوا من جيبنا، لا، راه هي غتولي قائمه بذاتها. كيفاش هذا البلان هذا؟ هو ان هذوك صناع المحتوى اللي غيبداو يقدموا المحتوى ديالهم راه غيديروا فيديوهات اشهاريه، او ديك البلاتفورم اللي غنصايبوها ان شاء الله غيوليو يدوزوا فيها فيديوهات اشهاريه. انطلاقا من هذوك الفيديوهات الاشهاريه اللي كيديروهم واحد المعلنين اللي هما اصلا حتى هما ولاد بلادنا وباغيين الخير لهاد البلاتفورم، كيوليو يساهموا باش نديروا ليه هنا اشهار في البلاتفورم، تيولي خصو يعطي واحد القسط من المال. فمنين كيعطي داك القسط من المال ماذا يقع هنا؟ كيعطي القسط المال للبلاتفورم. البلاتفورم شنو كدير هنايا؟ كتشد هذيك الفلوس كتشدها وكتعطي النسبه الكبيره منها، مثلا واحد 80% كتعطي لذاك الصناع المحتوى اللي داروا المحتوى اللي غيدوز فيه داك الاشهار، وهذيك 20% نخليوها ان شاء الله للمجال ديال الاحسان، تستافد منها البلاتفورم ونبقاو نطوروا بها البلاتفورم نفسها، ومنها نديروا مشاريع ان شاء الله تنمويه اخرى اللي غنفيدوا بها ان شاء الله الدوله المغربيه. هذه راه فكره راه واعره بزاف، ما تستصغروهاش، ولكن خاص يد في يد باش نوصلوا لها ونحققوها. كنادي هنا الناس اصحاب العقول الراقيه، اصحاب الفكر الراقي، الناس اللي عندهم مستوى ديال الوعي عالي. وكنادي هنا على الناس اللي هما مثقفين وباغيين يزيدوا بالبلاد لقدام وغايورين على هذا البلد هذا. فراه هذه راه فكره ما شاء الله عليها، ما غاديش نزكيها، ولكن راه كنشكر لكم هذه الفكره هذه لان عارف ان شاء الله الابعاد ديال هذه الفكره هذه اللي نجحت فين غتوصلنا بعيد باذن الله. ومن هنايا كنطالب بهذوك الناس اللي كيخرجوا لينا تيقولوا لنا انا مليونير، انا كذا، انا عندي تريليون، انا عندي كذا، انا عندي كذا، تبارك الله عليكم اخويا، والله يزيدكم في رزقكم، ولكن ساهموا معنا في هذا البلاتفورم. الا كنتي كتعرف دير الديفلوبمون خدم معنا على هذا البلاتفورم. الا كانوا عندك اخويا داك الاموال عطي غير شي بركه من دوك الاموال، تبقى لك صدقه جاريه في هذا البلاتفورم اللي غتنفع منها العالم الاسلامي. كنقولش غير المغرب وانما العالم الاسلامي. اذا فكر، ارتقي لنرتقي. ولا عجباتك هذه الفكره هذه خلي لي تعليق وقول لي انا مع هذه الفكره وانا مستعد نقدم مساعده. ما كرهناش تولي هذه الفكره هذه راي عام من اجل محاربه الشذوذ الجنسي، من اجل محاربه القيم الفاسده اللي كينشروها لنا الغرب، من اجل ناشئه صالحه باذن الله. ولكن يا اخي صادق وعجباتك هذه الفكره هذه ما تخليهاش توقف عندك، بارطاجيها، يعني نشرها، تقاسمها مع الناس اللي عزاز عليك. اكتب لي تعليق انا مع الفكره، واللي باغي يساهم ان شاء الله فيكتب انا نقدر الا ولا واحد الصندوق انني نساهم فيكتبها، وانا اول المساهمين وراه غنوافيكم بالجديد الا تبارطاج هذه الفكره. ما عرفتش انا دابا هذا الفيديو فين يقدر يوصل، ما كرهش يوصل المليوني، ماشي الهدف ديالي كيف ما كنقولها دائما هو الربح من اليوتيوب، لا، الهدف ديالنا دابا هو نخلقوا هذا البلاتفورم ان شاء الله. الا وصل هذا الفيديو المليون مشاهده يولي راي عام، فراه بامكاننا اننا نديروا ان شاء الله واحد الطلب للوزاره وندفعوا لها هذاك الطلب وتعطينا الترخيص باش اننا نجمعوا ديك الاموال وغنحطوا داك لو ريب ان شاء الله مستقبلا نحطوه للناس اللي باغا تساهم في هذه البلاتفورم هذه. الحمد لله راه كاين مغاربه احرار، المغاربه والمغربيات معا، كاين ناس غايورين على البلاد ديالهم وعلى الامه ديالهم. فراه ان شاء الله ملي غيتحط هذا لو ريب هذا كلنا نساهموا فيه باذن الله، ولكن بشرط راه الا ما بارطاجيتيش ولا ما نشرتيش هذه الفكره هذه راه غتبقى حبيسه هذه القناه هذه وغتبقى ما غتبارطاجاش عند الناس الاخرين، وبالتالي غيكون القبر ديالها غير هنا. يعني هذه الفكره تكونوا عرفتوها غير نتوما، تحبساتش هنا وما تطبقاتش على ارض الواقع. والله يجزيكم بخير، كنكررها ونعاودها، بارطاجي بارطاجي بارطاجي، وشكرا جزيلا لحسن متابعتي.